أتى رمضان فاقبل يا أخيا إلى الرحمن واتبع النبيا، فذاك شهر صوم فاغتنمه، وحس السير به جنات سعيا. فكم من صائم قد غاب عنا، فهل من عبرة إن كنت حيا. تزود بالفضائل واغتنمها، كفى إثما وإسرافا وغيا. وقل يا رب ها جئت فاغفر ذنوبا كنت آتيها مليا. واحسن منها قول ربي: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. يا شاكي الهم الحياة وضيقها، أبشر فربك قد أبان المنهجا. من يتق الرحمن جل جلاله يجعل له من كل ضيق مخرجا، يجعل له من كل ضيق مخرجا. إلهي بمن أرتجي، وقلبي ببابك باك ذليل. فذنبي كبير ووزر عظيم، فمنا علي بعفو جميل، فمنا علي بعفو جميل. إلهي يا إله العالمين، وقفت أرجوك أنت يا كريم، ودمع الأسى كل حين يزيد. إلهي يا رب العالمين.